من بين الفوائد ديال ستاسيونمون اوتوماتيك انه الا كانت عندنا مساحه بحال هنا نقدروا نهزو فيها 500 طوموبيل، راه نقدروا نهزو اكثر، نقدروا نوصلوا ل 576 طوموبيل باغ اكزومبل. هذه هي الفكره، يعني نقدروا نستغلوا نفس المساحه، نقدروا نستغلوا نفس المساحه، وغادي نحصلوا على عدد اكبر من الطوموبيلات. سي بون، هذه هي الفائده بالنسبه لينا حنا هنا. اوكي، لو ستاسيونمون اوتوماتيك فيه 4 شوز. عندنا الحاجه الاولى ستاسيونمون اوتوماتيك كنسموها ايد او ستاسيونمون. ليد او ستاسيونمون شنو هو المساعدة في لو ستاسيونمون ديالنا عن طريق دي كابتور كيكونوا في الطوموبيل، سواء في القدام سواء في اللور، وكيعلموا السائق إما عن طريق صورة كيبان ليه قدامو أنه قرب لشي حد معين، أو لا عن طريق الصوت أو كلاهما معا. وهذه الطريقة كيكونوا عندنا لا كاميرا كتكون عندنا لاكام، وهو كيشوف داكشي الصور اللي موراه ولا اللي قدامه من التحت، وغالبا كيكونوا لي كام غير في اللور وكيشوف. كنظن هادشي نتوما راكم شايفينو. هاد القضيه ديال لي كابتور بحال اللي عندنا في الصوره هنايا. اوكي، هاد القضيه ديال لي كابتور اولا لاكام كنسميوها ايد او ستاسيونمون بار كابتور ولا بار كاميرا دو ركول، كنسموها كاميرا دو ركول. كاينه ايد او ستاسيونمون الثالثه، الاولى بلي كابتور، الثانيه بلا كام، والثالثه ايد او ستاسيونمون وهي الطوموبيل كتستاسيوني راسها نصفيا، يعني انت اللي كدوز ليها لي فيتاس، وانت اللي كتورك على لو فران، وانت اللي كتورك على لا بيدال داكسيليراسيون. هي كتقيدي كتقول لك زيد لقدام زيد اللور، ولكن لو فولون كدورو هي راسها. هذا كنسميه ايد او ستاسيونمون، يعني تخوازيام نيفو. عاد كاين كاتخيام نيفو هو لو ستاسيونمون اوتوماتيك 100%. فاش كتبغي دير ستاسيونمون عندك هاد لوبسيون هادي، كتورك على البوطون ديال الباركين، والطوموبيله كتستاسيوني راسها بوحدها، يعني كتفراني بوحدها وتزيد لقدام ترجع للور تدور الفولا كدوز لي فيتاس بوحدها. يعني في الحالة الرابعة دابا كتكون عندنا اون بواط دو فيتاس اوتوماتيك. في الحالة اللي قبل منها أو النيفو اللي قبل منها كتكون عندك بواط دو فيتاس مانيوال. هذا هو الفرق. هاد لو ستاسيونمون هذا عندنا فيه بليزيور شوز اللي خصنا نتعلموهم. شنو هما لي زوتي كومون ils ont réalisé هاد لو ستاسيونمون اوتوماتيك اللي كندويو عليه. هذا سيرفو موتور، c'est un calculateur ou c'est un petit calculateur هو اللي
هو اللي باش كيعتمد عليه باش كيتحكم ليا في لا روتاسيون ديال الفولون دو ديريكسيون سيرفو موتور. الالكترونيك او الكالكولاتور ديال لا ديريكسيون الكتريك ستاسيونمون اوتوماتيك هو هذا يكون بروغرامي بالاردوينو. كيكون عندي هاد الكابتور هذا سيتا الكابتور التراسونيك. هادو هما لي كابتور اللي كيصيفطو واحد الموجات صوتية مثلا وكيخبطو في الحيط وكيعاودو يرجعو. هاد لي كابتور كيديرو واحد كيقدرو انه يعطيوك الحساب ديال المسافة ديال 4 متر. يعني كيصيفطو واحد الموجة صوتية كلما كانت مسافة أكبر تستغرق هذيك الموجة في الذهاب والرجوع. يعني في هذاك الوقت ديال الالي والروتور لو كالكولاتور كيقدر انه يعني يحسب ويقدر شحال المسافة اللي بقات بينك وبين هذاك الحاجز. حنا باقيين دابا كندويو على لو ستاسيونمون اوتوماتيك. كنا دوينا في الاول على لو ستاسيونمون علاش دار الفيديو السابق. في الفيديو السابق هو اللي شفنا فيه علاش دار لو ستاسيونمون اوتوماتيك. قلنا كاين عندنا بار كابتور aide au stationnement par capteur, aide au stationnement par caméra، وكاين stationnement semi automatique يعني النص كيكون على الطوموبيل، يعني هي كتحكم في الفولان راسها ونتايا كدوز ليها لي فيتاس وكتوقف على لا بيدال دو فران. وعاد كاين نيفو الكاتريام هو الطوب هو ستاسيونمون اوتوماتيك بيور. الطوموبيل هي اللي كتكلف بالاكسيليراسيون افون لاريير ولي فران والفولا كدورها راسها. كنا دوزنا لي كابتور مستعملين داك الموتور ياك كيدور ليا الفولون. السيرفو اللي هو السيرفو موتور هو اللي كيتحكم ليا في الموتور. وعندنا الكالكولاتور وعندنا لي كابتور التراسون عن طريق الصوت كيصيفط الصوت وديك المدة ديال الالي والروتور ديال الصوت كيتم استنتاج المسافة. وكاين كابتور انفراروج يعني كيصيفط الشعاع ديال الانفراروج وعن طريقه كيتم معرفة هذيك المسافة. هنا كيكون عندنا هداك الكابتور ديال المسافة. وقلنا كنستعملو لاكام حتى هي بعض المرات كيكون لاكام. نتوما عارفين انه بعض المرات كان اللي ما عندوش اد او ستاسيونمون بار كام ممكن انه يدير ليها لانستالاسيون وكيتبع حتى هو كيتبع لا تكنولوجي كيف ما كاينه وانه كيانستالي لي كام ديالو في اللور وانستالي ليكرون ديالها عندو في القدام بلاصة الراديو ولا هذا. سي بون تقريبا كيكونوا عندنا لي كابتور بهذا الشكل هذا اللي قدامنا. يعني الا اعتبرنا هذا الوسط هذا هو طوموبيل كيكونوا لي كابتور 3 في اللور مثلا 3 في القدام بهذا الشكل هذا. الا اعتبرنا القدام وهذا اللور وهذا سي بون. الكالكولاتور خلاص ولا باتري باش تاليمونتي ليا هادشي كامل. هذه هي لا ميثود. هذا هو لونسيان مونتاج جديد.
هذا راه هو نيت لونسيان مونتاج هو هذا. هما دابا عطاونا ان شيما كيفاش كيديروا لهاد الطوموبيل. بالنسبة للمونتاج الجديد بالنسبة للمونتاج الجديد هو هذا. كاين واحد الاختلاف في الطريقة. هذا سيتا موديل كيوضح لينا كيفاش داير هذاك المونتاج. هنايا اللوجيسيالات مستعملين ديال لا بروغراماسيون ديالهم. اوكي، حنا يعني ما غير معنيين بهادشي ديال بروغراماسيون. فوالا الشاشة ممكن انه كيطلع لك بحال ما هكدا. نظن راه فايت ليكم نتوما شايفين بحال هاد الرمز، يعني فاش كيكون هاد لو فيغ هنا يعني راه المسافة باقا بعيدة، وفاش كيكون لو جون قربتي، لورونج لو روج يعني قربتي بزاف. هاد لو روج هي 10 سنتيم، 10 سنتيم لتحت كيولي عندك لو روج. وبطبيعة الحال هاد الصورة كتكون مصاحبة لواحد الصوت كيكون عندنا في الطوموبيل. سي بون، غادي نكملو. غادي خلص لاكام. هذا سي ان موديل دو كونسيبسيون ديال هاد الفيديو، يعني فاش كيعطيك داك المسار اللي عندك نتايا في وسط الشاشة. هادو خلاص سون دي زيكواسيون ديال لي كالكول كومون فير وداكشي، نحاولو انهم ندوزوهم. دابا في لو ستاسيونمون فاش كنبغي كنبغي نستاسيوني، فاش كنبغي كنورك على واحد البوطون كيكون عندي ديال الباركينغ، والطوموبيل كتبدا كتبحث عن طريق لي كابتور، كتبدا كدير العبار. فاش كتجي هنايا ملقاتش مثلا جات لهاد البلاصة هادي يلاه دازتها، كدير هي لي كالكول ديالها، كتقول لك صافي حبس راه لقيت بلاصة. فاش كتلقى بلاصة على حساب إلا عندك ستاسيونمون سيمي اوتوماتيك، راه انت اللي كدير لو فران وكتبدا راجع باللور، وكتبدا هي كتقول لك وقف، دور على اليمين، دور على اليسار، اولا كتقول لك غير وقف، هي كتبقى كدور الفولا راسها. او لا الا كان عندك ستاسيونمون اوتوماتيك 100%، هي اللي كتبقى راجعه لراسها وكتدخل هذيك البلاصة كتستاسيوني فيها بوحدها. خلاص هادو لي كالكول كومون فير. فوالا هذا اللي بغى يشوف لي سيت بور لي زانكس كنا شفنا، ولا دخلتو اليوتيوب راه غادي يبان لكم فيه كاع هذاك سميتو، غادي يبان لكم في يوتيوب
لي فيديو. حنا راه معندناش الحق انهم نديرو هادوك لي فيديو الان، لانهم كاين حقوق النشر وداك الشيء، مكانش نستغلوهم ونديروهم هنايا. بالنسبة للصورة الأصلية هي هادي اللي كنا بينا للتذكير فقط كخلاصة. قلنا عندنا 4 ميثود pour faire un stationnement. كاين نيفو 1 aide au stationnement، كاين نيفو 2 stationnement semi automatique ou demi automatique، وكاين نيفو 3 هو لو ستاسيونمون اوتوماتيك بيور. ستاسيونمون نيفو 1 هو اللي فيه دو، سوا كيكونوا عندي دي كابتور كي ديتيكت لا ديستونس entre la voiture et les obstacles. La deuxième méthode, une caméra de recul كيكون عندنا دي كام وعندك عندك ان ايكرون كيوري لك في الشاشة سوا فاش كيكونوا لي كابتور سوا فاش كتكون لا كام. وعندنا نيفو 2 ستاسيونمون سيمي اوتوماتيك، انه لا ديريكسيون كتكون اوتوماتيك، يعني هي اللي كتدور لك الفولون بوحدها، انت كدوز لي فيتيس افون اريير، وانت اللي كتورك على لي بيدال داكسيليراتور ولا بيدال دو فران، يعني كتبقى كتبع التوجيهات ديال السيستم. كيقول لك زيد لقدام وقف، زيد اللور وقف، ولكن الفولا ما كدورهاش انت، كيدورها هو راسو. عاد كاين تخوازيام نيفو هي ستاسيونمون اوتوماتيك بيور. فاش كتبغي دير ان ستاسيونمون يكفي انه تورك على لو بوطون ديال باركين، والطوموبيل كتقلب راسها على البلاصه المناسبه ياك، وكتدخل بوحدها. يعني هي خاص تكون عندك ديجا اون بواط فيتيس اوتوماتيك، والطوموبيل هي كتحكم في لا بيدال داكسيليراسيون، كتحكم في لا بيدال دو فران بوحدها، وكتدخلها بواحد الطريقة كتخلي الحساب والعبار مناسب باش نتايا تقدر تحل الباب وتخرج من الطوموبيل ديالك. كاينين دي زوبسيون، الا كاينه شي بلاصه مضيقه وما يمكنلكش نتايا تحل فيها الباب، راه كتهبط نتايا من الطوموبيل وكيكون عندك في الكونتاك اون تيلي كوموند وكتقول ليها ودي دخلي، يعني عن طريق دي بوطون كيكونوا عندك. عن طريق دي بوطون كيكونوا عندك انت، وكتحكم فيها وهي كتدخل لراسها، ماشي انت اللي كتبقى تزيدها الدور ولا كتدخلها قدام، انت غير كتقول ليها ستاسيونمون اوتوماتيك وكتبدا هي كديرو راسها. وفي الخرجة نفس الشيء. Si vous avez des questions.